إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونثني عليه الخير كله. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق وقولك حق ووعدك حق ولقاؤك حق وأنت على كل شيء قدير. لك الحمد حمدا طيبا ومباركا، لك الحمد مولانا عليك المعول، لك الحمد أعلى الحمد والشكر والثناء، أعز وأزكى ما يكون وأفضل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، دار الأزمان وآلفها إيلافا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله، خير البرية أخلاقا وأعضابا. صلى عليه الله وملائكته والمؤمنون والصالحون من عباده، وعلى آله وصحبه صلاة مضاعفة أضعافا، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن التقوى نور القلوب ومشكاتها، وسبيل محبة الله وميقاتها، وبرهان رهبته ودلالاتها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وفي التقى عبر تشفى القلوب بها، كالغيث ينذر عن وسمه الزهر. إن التقى خير زاد أنت حامله، والبر أفضل شيء ناله بشر. أيها المسلمون، تعيش الأمة الإسلامية شهرا من أشهر الله الحرم. قال الله تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. قال المفسرون رحمهم الله: أي بالمعاصي. وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. السنة 12 شهرا، منها 4
أربعة حرم ثلاثة متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان متفق عليه. عباد الله، حسب المسلم أن يسلم له دينه وعقيدته، فعقيدتنا سمحة صافية. قال تعالى: فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص. وروى الإمام أحمد في مسنده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بعثت بالحنيفية السمحة. وسبيل النجاة والفكاك الحذر من سبل الإلحاد والإشراك، فإنها تورد موارد العطب والهلاك، وكذا البدع والمخالفات والمحدثات المخالفات ومسالك الخرافة والشعوذة والخزعبلات. ولما استبدل بعض الناس في أعقاب الزمن بنور الوحيين سواهما، استبدلوا الذي هو أدنى بالذي هو خير، فأعرض فئام منهم عن منهج النبوة والصحابة والسلف الصالح خير القرون، وابتلوا بالفرق والاختلافات والطوائف والمذاهب والانقسامات، واعتقد بعضهم بالأنواع والأيام والشهور والأعوام. وقد أجمع المحققون ومنهم الحافظ بن حجر وابن رجب وشيخ الإسلام والشوكاني وغيرهم على أنه لم يثبت في شهر رجب حديث صحيح ولا ضعيف يصلح للحجة، وإنما كل ما ورد فيه حديث شديد الضعف أو موضوع ولو صح فلا يشرع إحداث عبادة ليس عليها دليل من الكتاب والسنة أو عمل سلف الأمة، وكل خير في اتباع من سلف، وكل شر في ابتداء من خلف. إخوة الإيمان، ليس بخاف على أولي الألباب أن حياة الإنسان ما هي إلا مراحل وعمره فيها منازل، وإن مما قررته المدنية الحديثة والنظام العالمي المعاصر تلك النظم الوظيفية والقواعد التنظيمية للأعمال والوظائف، والإنسان يتقلب في مراحل حياته بين الأعمال ودرجاتها والوظائف وتغطياتها حتى يبلغ سن التقاعد. وتلك قضية آلية مهمة لفئة عزيزة غالية قدمت زهرة شبابها ولباب أعمالها في خدمة دينها ووطنها ومجتمعاتها، تبدأ في أعمالها ثم تترجل عنها تتيح المجال الوظيفي لغيرها من الشباب الصاعد. وهكذا تمضي الحياة بنا في تقلباتها وتنقلاتها، وصدق رب العالمين سبحانه: وتلك الأيام نداولها بين الناس. وهذا التصنيف الوظيفي غير متقاعد ومتقاعد ليس نهاية المطاف، وليس حكما على الإنسان بموت الزعاف، وليس منعا للمتقاعدين من مزيد العطاء في خدمة دينهم ووطنهم وولاة أمرهم ومجتمعهم في ميادين أخرى. فهذا تصنيف لا يصلح أن يسري أبدا على بقية حياة المتقاعد، إذ إن المتقاعد قد ولد ولادة جديدة، وصاحب الهمة العالية إذا بلغ هدفا بحث عن هدف آخر مثله أو أسمى
ولقد أحسن وأجاد من قال لا تقاعد لمن أراد أن يعيش في أمة جديرة بالحضارة والتقدم. ونحن أمة الحضارة والتقدم منذ الأزل، لذا كان السلف الصالح رضي الله عنهم ورحمهم يكرهون أن يكون الرجل فارغا من العمل. قال الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إني لأكره أن أرى أحدكم فارغا سبهللا، لا في عمل دنياه ولا في عمل آخرته. والسبهلل الذي يجيء ويذهب في غير شيء ولا فائدة. فنحن أمة العمل والعبادة. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فيا أيها المترجلون عن صهوة جواب الدوام النظامي، إن أعماركم رؤوس أموالكم ورصيدكم الذي ينفعكم في الدنيا والآخرة، فاغتنموها بالأعمال الصالحة قبل فواتها. وكما أن الإنسان مسؤول عن عمره، فهو أيضا مسؤول عن علمه وخبرته وتجاربه، فينقل خبرته للأجيال اللاحقة ولا يبخل عليهم بالرأي والمشورة والتوجيه والنصيحة. كونوا أيها المتقاعدون المرآة العاكسة لجمال الشريعة ومبادئها العظام وخيريتها على سائر الأنام. وتلك هي المدامير التي تحقق الطموحات ذات العزيمة وتستقر عنها المجتمعات المتراصة الكريمة. لا تركن أيها المتقاعد الكريم إلى الكسل والوهن، وانبعث في الخير والميادين، وتنسم شذا رياحينه مهما تنوعت أشكاله وتعددت مجالاته، علمية أو خيرية، إيمانية أو طبية، إنسانية أو عمرانية. أقف ملهوفة، ابذل معروفة، آس مكلومة، انصر مظلومة، صل محرومة، استعصم بالوحيين، أصلح بين خصمين، واس مفقودة، رغب في الخير كنودا، انشر علما أو كتابا، أعن منقطعا أو منتابا، أتقن عملا، حقق أملا، أرشد حائرا، عظ جائرا، اكفى اليتيما، عالج سقيما، صل أرحاما، تعهد أياما، تعطف فقيرا، فلن يسلكك نقيرا، أنشئ مركزا مجتمعيا، أسس صرحا خيريا، كن قدوة في الأمة ومثالا حالا ومقعا. كن مفتاحا للخير إيجابيا في حب الخير للناس ولا سيما الأهل والأقارب والجيران. أطلق خيالك، كل الكون إلهام، وانشر رحيقك، كل الأرض بسام. طر حيثما شئت فالأجوار حالمة، وأروع الفعل ما تهديه أحلام. وإن أعظم ما يفني المرء فيه عمره هو نشر دين الله القويم وهداياته للعالمين، فهي وظيفة الأنبياء والمرسلين. فهنيئا لمن حظي بنصيب من الميراث النبوي، فذلكم هو طريق النجد وسبيل الرشد والسعة ومجال العظمة لمن شاء أن يكون نبيا عظيما ميمونا كريما، واستثمار وسائل العصر وتقناته في تحقيق هذه الرسالة العظيمة، والحرص على جمع الكلمة ووحدة الصف والإصلاح بين الناس. أخي، إن المرء حيث فعاله تتولى أحسن ما يكون انفعالا، فإذا تحامى الناس أن يتحملوا للعارفات فكلها حمالا. وإن أقل ما يقدم للمتقاعدين كلمات الشكر والثناء والعرفان والامتنان والوفاء لما قدموه من خدمات في تنمية الأوطان والمجتمعات، والحذر من الزراية بهم، فلا خير في من لا يعرف بالسابق فضله. والأمم والمجتمعات الراقية
صل على سيدنا مولانا ربنا ظلمنا أنفسنا ولا دوله مشكلة علينا ولا دوله الحمد لله أسبغ علينا نعما غامرة عظاما، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تقدس إجلالا وإعظاما، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله المجتبى من العالمين رسالة ومقاما. اللهم صل على نبينا وحبيبنا وقدوتنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه البالغين من محبته السنانا، والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب النيران وداما. أما بعد فيا عباد الله، اتقوا الله ربكم في السر والإعلان، واعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. وعليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شد بمعه. إخوة الإيمان، إن الواجب على العبد أن يكون قدوة في طاعة الله تعالى وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم وطاعة أولي الأمر بالمعروف، خاصة في ظل الأزمات والنوازل والجوائح التي تحتاج إلى تكاتف وتعاون الجميع. ولا يزال التذكير مستمرا بأهمية التغير بالإجراءات الاحترازية والتدابير الوقائية والاشتراطات الصحية، حرصا على صحتكم وصحة وسلامة غيركم من أسركم وأبنائكم وإخوانكم المسلمين. وهذه الإجراءات والاحترازات من الأخذ بالأسباب التي جاءت بها شريعتنا الغراء، فالتغير بالإجراءات الاحترازية واجب ديني ومقصد شرعي ومطلب وطني ومسلك حضاري ونبل قيمي وأمان حيوي ووقاء صحي ورقي اجتماعي. فكونوا يرعاكم الله على قدر المسؤولية وعمل الجهات المعنية تحقيقا لقوله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى، وتفعيلا للشعار نتعاون ولا نتهاون، لا سيما مع انتشار الموجة المتجددة والسلالة المتحورة من هذه الجائحة والمنحنى المظلم في ارتفاع الإصابات، مما يتطلب الحذر والجدية في تطبيق الاحترازات، خاصة التباعد الجسدي وعدم التجمعات ولبس الكمامات والحرص على غسل اليدين وتعقيمهما، وأن تكون المصافحة في القلوب. ومما يشار به الوعي المجتمعي في تحقيق هذه الإجراءات الاحترازية، غير أن في الناس متهاونين غير مبالين يجرون لأنفسهم ولغيرهم ولوطنهم ولمجتمعهم أسباب العدوى وانتشار الوباء. ولهذا فإن الحزم مع هؤلاء هو الأجدى، ولولي الأمر سن التعزيرات والأنظمة الصارمة في الأخذ على أيدي هؤلاء وردعهم حتى لا يجروا الضرر لأنفسهم وغيرهم، ويؤثروا على
وإن من فضل الله على هذه البلاد المباركة ما وفقت إليه من جلب هذه اللقاحات لمواطنيها والمقيمين على أرضها، كيف وقد جعلت من صحة الإنسان وسلامته أولى أولوياتها وأهم اهتماماتها، وقد خصت رواد الحرمين الشريفين من المعتمرين والزائرين بمزيد الاهتمام والعناية والرعاية، جعله الله في موازين أعمالهم الصالحة. حفظ الله بلادنا بلاد الحرمين الشريفين من كل سوء ومكروه وسائر بلاد المسلمين. هذا وصلوا وسلموا رحمكم الله على خير الورى بدرا باهرا صلاة تعبق شدا وزاهرا كما أمركم ربكم ذو الجلال والإكرام في كتابه بديع النظام والإحكام، فقال تعالى قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال عليه الصلاة والسلام: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. عليك صلاة بحرها يتلفظ وأزكى سلام نوره يتألق، عليك منا صلاة فاح نسيمها ومن الورى أزهارها تتفتق. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعلمون: أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذي القدر العلي والشرف الجليل. اللهم عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعن الطاهرات أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وارفع بفضلك كلمة الحق والدين، واجعل هذه البلاد آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ووفق واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا خادم الحرمين الشريفين. اللهم وفقه لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه وولي عهده وإخوانه وأعوانه إلى ما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين. اللهم أجزهم خير الجزاء وأوفره على ما قدموا ويقدمون للإسلام والمسلمين وللحجاج والمعتمرين والزائرين يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا الغلا والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارفع عنا كرونا، اللهم ارفع عنا كرونا، اللهم ارفع عنا كرونا وعن سائر المسلمين والعالمين أجمعين يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين يا أجود الأجودين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر جنودنا، اللهم انصر جنودنا ووفق رجال أمرنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وأمننا وبلادنا واستهدف أوطاننا بأذى أو سوء أو مكروه، اللهم فاشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ مقدمنا
مقدسات المسلمين. آمين. اللهم احفظ مقدسات المسلمين. آمين. وأنقذ المسجد الأقصى يا رب العالمين. آمين. وكل إخواننا المستضعفين في كل مكان آمين. يا ذا الجلال والإكرام أصلح أحوالهم دماءهم وارزقهم الاعتصام بالكتاب والسنة يا ذا العطاء والفضل والمنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغث قلوبنا بالإيمان واليقين وبلادنا بالأمطار والخيرات والغيث العميم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين. اللهم صل.
الله